كم كانت قوية وجريئة وصارمة، كم كانت قوية وجريئة وصارمة، إلى أن أتى ذلك الشيء المجهول فمزج تلك القوة بالضعف، وتلك الجرأة بالجبن، وتلك الصرامة بالانكسار. آه، من تلك العينين التي أوشت إلي بكل شيء، تلك العينين التي ما أن تحدق بها فسترى خمرة الحب قد تسللت إلى ذلك القلب، فأسكرته وأعمته، غرته وسممته إلى أن حطمته. كيف للظلمة الصمود أمام الأنوار، وكيف للعينين ألا تفضح الأسرار، وكيف لقلبك تحمل كل تلك العذابات، وكيف لي أن أعلم عن حالك ولا أشقى. لست هنا بغية سكب ترياق لآلامك، ولست هنا بلسما لجروحك، بل أنا هنا لأجلك أنت، لأجل ألا تبقي وحيدة. أنا هنا لسماع نجواك وتمجيد ذكراك. يا ملاكي أخبريني من أعطب جناحيك، هاتي يديك لنحلق بين الأفلاك، وننام بين نهر وأشجار، وأقطف لك زهرة الريحان تكون إسورة في يديك الطاهرتين، لتتذكري دائما كلما نظرتي إليها أنني هنا لأجلك، لأجلك أنتِ.